بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو. كنعتقد الخامس في البروجي ديال جيستيون دان باركين. كنعتذر انني تعطلت بزاف، طرا لي شي مشكل في البيسي ففورماطيتو، مشى ليا البروجي كامل وعاودت من الاول. فإلا لقيتو شي اختلافات بسيطة ما تأثرش في الشرح الإجمالي اللي كنا كنديرو. إذا كنا تحت الساعة، وصلنا لو بوطون اجوتي وانغوجيستري وفيرمي. نخدم لابليكاسيون باش نتذكرو فين كنا. ها هي لابليكاسيون ديالي. الا كليكيت على اجوتي، فهنا كيطلب مني نختار واحد من ثلاثه، يا اما فواتور يا اما كاميون يا اما موطو. الا درت مثلا فواتور، اوكي، كيطلب مني لا مارك، ندخل لي مرسيدس، اوكي، لو موديل ندخل 250، اوكي، لي ماتريكولاسيون ندير ام 1 2 3 4 5 6، اوكي، شحال نومبر ديال البيبان، نقول ليه 3 مثلا، اوكي، هو كيضيفها ليا هنايا. وهنا قبل ما ندوز للبوطون موديفي و سوبريمي كاين واحد المساله خصني نقادها في البوطون اجوتي. لاحظوا الا درت اجوتي، انا نطلع لكم الاوتبوت هنا باش تبقاو تشوفوا. لاحظوا دابا الا كليكيت على كانسل، يعني بغيت نفيرمي لو بروغرام، ما بقيتش باغي ندخل دابا، فكليكيت على فيرمي، الحموريه بانت لكم لتحت. اذا خصني نجري داك لو كليك على البوطون كانسل. هذه اول حاجه غنبدا بها دابا قبل ما ندوز للموديفي و سوبريمي. دونك فيرمي البروغرام، نهبطها لتحت، دوبل كليك على بوطون اجوتي. هو هنا قبل غنجي ندير اون كونديسيون، غندير if لو تيب ايكال نول، وندخل لداخل. ما غندير فيه حتى شي حاجه لداخل. هنا غنجي ندير else if. اش كنقول لي هنا؟ اش فيها التيب هادي؟ فيها لا فالور اللي غترجع ليا الانبوت دايالوج، ديك لا بواط ديالوج اللي خرجت ليا. نخدم البروغرام باش نقول يبان لكم اش كنقول. لا درت اجوتي هاد لا بواط دو ديالوج هادي اللي خرجت، يا اما غنكليكي على اوكي يا اما غنكليكي على كانسل. الا كليكينا على اوكي غنجي تيستي واش دخلتي لي فواتور ولا كاميون ولا موطو ولا شي تخربيقات. هذاك لوكا ديال التخربيقات هو تيستينا. اوكي، هو كيقول لي شوا انكوريكت. شوا اذا لوكا الوحيد اللي مازال ما درناش الاحتماليه ديالو هو داك كليكيت على كانسل. درنا الا كليكيت على اوكي وكان فواتور اشنو دير، كان كاميون اشنو دير، كان موطو اشنو دير، كان شي تخربيقه اشنو دير. ولكن الا كليكيت على كانسل ما جريتهاش. فهذه هي اللي غنجري هنايا دابا. اش كنقول الا كليكيت على كانسل ما دير ليا حتى شي حاجه. اذا لاحظوا دابا خدام بروغرام، هذيك الحموريه ما غتبانش دابا. هانتوما اجوتي، انا نكليكي على كانسل، شو ما كاين حتى حموريه. اذا حنا صلحنا داك الاشكال. دابا نجي نكمل لو بوطون سوبريمي. دونك ندوبل كليكي على سوبريمي، فغندخل لا ميثود بي تي ان سوبريمي اكشن بيرفورمد. هي هنايا. قلنا الكود سامبل واحد شويه. اول حاجه خصني نكون مسيليكسيوني ان فييكول. هنا الا ما كنتش مسيليكسيونيه ما عنده ما يسوبريمي ليا. اذا غنجي ندير لي اون كونديسيون if لا ليست ديالي سميتها ليست فييكول. هادي بوين كاينه واحد لا ميثود سميتها is selection empty. يعني الا ما كنتي مسيليكسيوني حتى شي حاجه، هذا هو معنى is selection empty. كترجع ليا اون فالور بوليان، كترجع ليا ترو الا ما كنت مسيليكسيوني حتى شي حاجه، وكترجع ليا فولس الا كنت مسيليكسيوني شي حاجه. اذا كنقول is selection empty يعني دابا راني ما مسيليكسيوني حتى شي حاجه. هذه هي الكونديسيون ديالنا. الا ما كنت مسيليكسيوني حتى شي حاجه فغندير هنا واحد جي اوبشن بان، نقول لي راك ما مسيليكسيوني حتى شي حاجه، شنو باغي تسوبريمي. فغندير جي اوبشن بان بوين شو ميساج دايالوج. وهاد لا فالور الاولى غناخد فيها لو بارون ديالها، فغندير 10 يعني لا فينيتر ديالي. هنا الميساج اللي بغيتو يتافيشا سيليكسيوني un véhicule à supprimer. ندير واحد اونتري باش يبقى يبان لكم. هنا لو تيتر ندير ليه با دو سيليكسيون، وهنا لو تيب ندير جي اوبشن بان بوين ايرور ميساج. الميساج ديالو راك ما مسيليكسيوني حتى شي حاجه. else يعني الا كنتي مسيليكسيوني. فندخل لداخل، وهنا خصني لانديس ديال داك الفيكول اللي مسيليكسيوني. فغنكري اون فاريابل نسميها انديس ايكال، ونعيط على لا ليست ديالي ليست فيكول بوين جيت سيليكتد اندكس. شا لانديس ديال ليليمون اللي مسيليكسيوني. مزيان، واش غندير؟ غندير جوج خدمات. خصني نحذفو من لا ليست ونحذفو من الاري ليست ديالي.
فغنبدا بالحذف من لا ليست، ولا بغينا نحذفو ولا ناجوتيو في ليست كنستعملو الموديل، فغندير ليست موديل بوان ريموف لا ميثود ريموف، وكتاخد ان نونتي اللي كيمثل الانديس ديال ليليمون اللي باغي تحيد من لا ليست ديالك. اذا غتاخد انديس اوتوماتيكمون لاحظتوها. لا ميم شوز غنعيط الاري ليست ديالي، وسميت الاري ليست ديالي فيكول، وهذا بوان ريموف تا هو غياخد الانديس. طيب دونك لو بوطون سوبريمي هو هذا. خدم البروغرام. Je vais ajouter غندير هنا voiture اوكي مرسيدس اوكي 250 اوكي ليماتريكولاسيون خربق اوكي عدد البيبان 4 اوكي. إلا جيت كليكيت على سوبريمي ها هو سيليكسيوني ان فيكول ا سوبريمي، راك ما مسيليكسيوني حتى شي حاجه او تسوبريمي ان شاء الله دا هنايا دير دوزيام. المهم ماشي مشكل. إلا جيت سيليكسيونيت هذا ودرت سوبريمي لاحظتو راه تسوبريمي ليا من لا ليست ديالي. اذا لو بوطون سوبريمي سا مارش مزيان. نجيو دابا لو بوطون موديفيي، ندوبل كليكي ها هو لو بوطون موديفيي. ها هو هذا البوطون موديفيي فيه شويه ديال الخدمه. ركزوا معايا غنحتاج 6 ديال لي فاريابل، 3 غيكونوا سترينغ اللي هما لو موديل ولا مارك ولي ماتريكولاسيون. دونك موديل دونك نجي نكوبيها غنديرها في البوطون اجوتي. فين هو هادي كونترول سي نجي هنايا كونترول في ونحتاج 3 زونتي. دونك انت نشوف حتى هي واش دايره فشي بلاصه. alors int nombre de portes ها هو كونترول سي جيب هنا لاكي الريمورك بالنسبه للكاميون الريمورك ها هي كونترول سي شي ناقص ما في ما يكسب فاغول. لا ديرنيير اشكون فيتاس ماكسيمال في لا موطو فين هي ها هي كونترول سي نجي هنا كونترول في صاي. هادوما الفاريبل اللي نحتاج مبدئيا. فإلا بغيت نموديفي شي حاجه خصني نكون مسيليكسيونيها اصلا هنايا. اذا الا ما كنتش مسيليكسيوني شي حاجه خص ان ميساج ديالو يقول لي سيليكسيوني بعدا الفيكول اللي بغيت تبدل. اذا هذا الكود هذا اللي درتو في سوبريمي غنعاود هذا كامل كونترول سي ونجي هنايا كونترول في غير هنا غنبدل سيليكسيوني ان فيكول ا موديفيي. هاد سوبريمي ما عجبنيش الحال ان فيها دوزال مزيان. ولا كان دابا مسيليكسيوني ان فيكول ها غتبدا الخدمه ديالنا. اش بغيتي يطرا الا كليكيت على موديفي وانا مسيليكسيوني بغيت يبداو يخرجوا لي عاوتاني دوك لي بواد، ولكن هاد المره غيكون فيهم ان تكست باش داك لو تكست نبدلو ونكليكي على اوكي فغتبدل ليا في لا ليست ديالي انا مزيان. نرجع لا سورس نجي هنايا، ولكن اول حاجه خصني نعرف الانديس ديال لو فيكول اللي مسيليكسيوني. فغندير انت انديس ايكالا هادي راه هي فنجي نكوبيها هادي كونترول سي جينا كونترول في هاي. اذا الانديس ديال ليليمون اللي مسيليكسيوني ها هو عندي في لا فاريابل انديس. خصني نجيب الفيكول من الاري ليست فغندير فيكول في ايكالا الفيكول في الاري ليست، فغنعيط على الاري ليست اللي هو فيكول بوان جيت ونعطيه الانديس هنا فغيجيب ليا الفيكول اللي كاين في الاري ليست في هاد لا بوزيسيون هادي، وغيحطوا ليا في هاد لو نوفو اوبجي اللي كرييت هنايا اللي سميتو في. مازال ما استعملتوش حتى الساعه. انا دابا غنبدا نستعمل لان غنبدا نجيب لي فالور اللي كاينين فيه وغنحطهم في دوك لي بواط دو ديالوغ. فنبداو بلا مارك. اذا لا فاريابل مارك اللي دو تيب سترينغ الفوق غتساوي جي اوبشن بان بوان شو انبوت ديالوغ. غناخد هاد الثالث هذا شو هذا الرابع زعما شو انبوت ديالوغ. الوغ لو بارون الميساج اللي بغيتو افيشا و initial selection value يعني لا فالور انيسيال اللي تكون في داك لا بواط دو فونتر اللي غتخرج. غنسيليكسيونيها وندير هنايا 10 وهنايا نقول ليه شونجي او الميساج نقول ليه شونجي لا مارك. ندير واحد اونتر باش يبقى يبان. وهنايا اشنو بغيت قلنا يتافيشا؟ بغيت يتافيشا لا مارك اللي كاينه هاد الساعه في داك الفيكول. فغندير في بوان ونستعمل الجيتر جيت مارك نجي هنا وفيرغول. اذا نعاود هنا بسرعه اللي مازال ما درتش شدنا. اول حاجه قلنا الا ما كنتي مسيليكسيوني حتى شي حاجه افيشي ان ميساج ديالو كيقول لي بانك راه مسيليكسيوني تا فيكول باش تموديفيه فسيليكسيوني شي واحد.
الا كنتي مسيليكسيوني فخصني اول حاجه لانديس ديال داك الفييكول اللي مسيليكسيوني، ها هو جبناه باستعمال لا ميثود get selected index. وهنا كرييت ان فييكول باستعمال داك الانديس هذا. منين جبت داك الفييكول؟ من الاريليس ديالي. الاريليس ديالي كنحط فيه كاع لي فييكول اللي كنزيد او فور ا ميزور. مزيان. ايوا وغنخرج اون بواط دو ديالوغ غيكون فيها مبدئيا لا مارك ديال داك لو فييكول، وكنقول ليه شونجي لي ديك لا مارك. اذا من بعد هاد لا لين لا مارك غيكون فيها داك لا مارك الجديده اللي دخلت، يعني حطينا فيها لا مارك القديمه ها هي، ولكن راك غتدخل اون نوفيل مارك هي اللي غياخذها هاد البواط دو ديالوغ ويخزنها في هاد لا فاريابل مارك هادي. فغنجي لتحت هنايا ونبدل لا مارك ديال داك الفييكول، فغنستعمل الفييكول اللي هو في بوان وغنستعمل سيت مارك وغنعطيه لا مارك صاي. وهاد الخدمه غتعاود بالنسبه لي زوطر. ف نكوبي هاد لا لين، هاد لي دو لين هادو، كونترول سي نجي هنا، كونترول في نجي هنا، كونترول في. ايوا وهنا غندير الموديل، وهنا شونجي لو موديل، وهنا get موديل، وهنا set موديل، والداخل غنحط ليه الموديل. هنايا l'immatriculation، donc immatriculation، وهنا changer l'immatriculation، وهنا get immatriculation، و set عاوتاني ديال l'immatriculation، وتحط ليه هنا immatriculation. هكذا نكون بدلت لي 3 فالور كومان ما بين الكاميون والفواتور والموطور. دابا غندوزو لي فالور اللي خاصين بكل واحد، فغنديرو دي كونديسيون على حسب داك الفييكول واش راه فواتور ولا كاميون ولا موطور. هنا غتجي واحد النوسيون مهمه غتعلموا فيها كيفاش نعرف النوع ديال داك الفييكول واش فواتور ولا كاميون ولا موطور. هنا غيبان لينا شنو هي الفائده ديال اننا كريينا لا كلاس فييكول هنايا ابستراكت، وكريينا الفوق ان اري ليست ديال لي فييكول، ماشي ديال الفواتور وماشي ديال الموطور ماشي ديال الكاميون. نجي لتحت هنايا وغندير if في ونستعمل لو موكلي instance of. الا كان instance of voiture غندخل لداخل، غنجي لتحت غندير else if في instance of camion. La dernière, else if the instance of moto. else اخر وحده هنا غندير لي اون ايرور، لان ما يمكنش يكون شي نوع من غير هاد الانواع. هاد else اخيره في حاله ما اذا وصل لها راه كاينه اون ايرور. دونك اش كنقول لي هنا؟ هاد في هذا سي ان فييكول، والفييكول يمكن يكون فواتور يمكن يكون كاميون يمكن يكون موطو. فباش نعرف لو جونغ ديالو واش فواتور ولا كاميون ولا موطو، هنا اللي كنستعملو هاد لو موكلي انستانس اوف. ما عقلتش واش شرحتها في السيري ديال جافا ولا لا. الا ما كنتش شرحتها دابا ندير فيها اون فيديو ان شاء الله. باختصار انا كنقول لي شو هاد الفييكول واش راه فواتور، هنا شو هاد الفييكول واش راه كاميون، هنا شو هاد الفييكول واش راه موطو. اذا الا كان الفييكول فواتور فشنو خصو يطلب مني دابا؟ خصو يطلب مني لو نومبر دو بورت، لان الفواتور مميزه بلو نومبر دو بورت، والكاميون مميزه بالغومورك، والموطو مميزه بالفيتاس ماكسيمال. اذا غنجي ندخل داخل وندير هنا نومبر دو بورت، نومبر بورت لا فاريابل نومبر بورت ايغال جي اوبشن فان بوين شو انبوت دايالوج، وغنختار هاد الثالثه هادي هي اللي قلنا لو بارون لو ميساج ولا فالور انيسيال اللي بغيتها تكون في ديك لا بواط دو ديالوج. فهنايا غندير ليه 10، وهنايا غندير ليه changer le nombre de portes. نجي هنا ندير واحد اونطري باش يبان لكم، وهنا خصني نجيب لو نومبر دو بورت اللي كاين في هذا الفييكول هذا. فغنستعمل لوبجي ديالي اللي هو في بوين وغنستعمل get نومبر بورت. شتيها هاهي تلاحظوا ها هو دار لي انا بحال اللي دار لي الكاستين، يعني تاكد ان هاد في راه حولو لفواتور، عاد جاب لي لو نومبر دو بورت ديالو بوين فيرغول. دار لي ان ايرور. شنو الاشكال هنايا؟ incompatible string cannot be converted to int، يعني كيقولك هاد نومبر بورت راه اونتي، لاحظتوا معايا راه اونتي الفوق، وهاد جي اوبشن با كترجع ليا
ان string. فخصني نحول هاد لاشين دو كاركتير لان نونتي. فغنجي هنايا وندير integer بوان value of ونجي قبل الاخر ونسد لا بارونتيز وراح حلينا الاشكال. ايوا وخصني نغير لو نومبر دو بورت في داك لوبجي هذاك في بوان سيت نومبر بورت. شوف وراه خدا نومبر بورت يعني لا فالور اللي رجعتي ليه في لا بواط دو ديالوغ، لان لا فالور قلنا اللي رجعتيه في لا بواط دو ديالوغ راه كتخزن في هاد لا فاريابل هادي. اذا نجيب ليا لا فالور اللي كاينه في لوبجي في لا فالور اللي كتمثل لو نومبر دو بورت وحطها ليا في هاد لا بواط دو ديالوغ. انا غنبدلها فشد لا فالور اللي بدلتها وخزنها ليا في هاد نومبر دو بورت ورجعها ليا لا فاريابل نومبر دو بورت ديال هاد لوبجي هذا. اذا كنتمنى الشرح يكون واضح، عاودتها بليزيور فوا كنتمنى تكون واضحه دابا. نجيو دابا للكاميون. فغنجي هنايا غنستعمل لا فاريابل رومورك اللي كريت الفوق ايكال جي اوبشن بان بوان شو confirm dialog. دابا confirm dialog لان باغي نكونفيرمي واش عنده رومورك ولا لا، ما بغيتش دابا ندخل ليه شي حاجه كما درنا في البوطون اجوتي. دونك شو confirm dialog وغنعطيه هذا باغ اكزومبل. دونك غندخل ليه هنايا 10 وهنايا لو ميساج لو كاميون a-t-il un remorque. انطري نجي هنايا ما كاين ما عندي ما ندير التيتر وهنا غنعطيه النوع ديال جي اوبشن بان هو يس او نو اوبشن. غندير جي اوبشن بان بوان يس نو اوبشن هذا اللي بغيت. عندي هنا بوان فيرغول. الوغ هنا خصني نزيد ان اوتر بارامتر. فغنجي هنايا وغنعطيه لو تيتر غندير مثلا رومورك. ما كاينش ان كونستركتور فيه 3 ديال لي بارامتر، خصك ضروري تدخل 4 ديال لي بارامتر. فهنا عطينا لو تيتر هو زكا عليا. الوغ شو كونفيرم دايالوغ كترجع ليا ان نونتي. هادشي هنا ما دارش ليا اشكال، ماشي بحال هنا الفوق كان ضروري خصني ندير لا كونفيرسيون. هنا ما كاينش اشكال. هنا غنحتاج ناخذ داك لو شوا ديالو واش اختار ولا لا. فغنكري اون فاريابل دو تيب بوليان. دونك بوليان شوا ونعطيه في الاول ترو يعني وكأن لو كاميون عنده ان رومورك. ونجي ندير ليه هنايا اف وندير اون كونديسيون الا كان هاد الرومورك ايكال جي اوبشن بان بوان نو اوبشن. يعني هنا كنقول ليه ان لو شوا راه فيه نو، لان هاد جي اوبشن بان قلنا يس ولا نو. الا كان اختار نو راه هي هادي الكونديسيون اللي كتحققها. رومورك اختارينا لو شوا نو، فاشنو بغيت نرجع لا فاريابل شوا خصني نرجع فيها فولس. كان فيها ترو دابا رجعت فيها فولس. الا اختار وي راه ما غتغيرش لا فالور اللي كاينه فيها فغتبقى فيها ترو. ايوا نجي لتحت وندير في بوان سيت رومورك وعطيتو لو شوا. انا جو ريبيت هنا جديد لا فاريابل رومورك سي ان اونتيي فغنخزن فيه لا فالور اللي غترجع ليا هاد لا بواط دو ديالوغ. هادشو كونفيرم دايالوغ هادشو كونفيرم دايالوغ من النوع ديال يس نو اوبشن، يعني كيعطيك جوج ديال لي بوطون واحد فيه يس واحد فيه نو. فإلا اختاريتي نو غيدخل لهاد الكونديسيون هادي فشوا غيرجع فيها فولس. الا اختاريتي يس فراه شوا اصلا فيها ترو راه حنا ما بدلناهاش. ويجي لتحت ويشد داك لوبجي ديالي ويبدل ليه لا فاريابل رومورك اللي كاينه فيه باستعمال سيتر وباستعمال هاد لو شوا هذا يا اما ترو يا اما فولس. نجيو لاخر حاجه وهي لا موطو. وهنا غنحتاج فيتاس ماكسيمال كتساوي وهنا غندير شو انبوت دايالوغ جي اوبشن بان بوان شو انبوت دايالوغ وهادي اللي فيها 3 بغيت اللي فيها 3 هنا في الاول غنعطي هنا 10 كيمثل لو بارون وندير هنا واحد فيرغول ونجي هنايا وندير ليه لو ميساج شونجي لا فيتاس ماكسيمال ندير واحد اونطري وهنايا غنعطي لا فالور انيسيال ملي غنجيبها من لوبجي في بوان جيت فيتاس ماكسيمال. هي ندير هنا بوان فيرغول وغيدير لي لو ميم بروبليم لان هادي كترجع ليا
اون شين دو كاركتير وهذا ان اونتي، فغنجي لهذا ونكوبيه كونترول سي، نجي هنايا كونترول في، وهاد البارونتيز خصها تسد في الاخر صاي كاع ليا. ونجي دابا هنايا وندير ليه في بوان 7 فيتاس ماكسيمال وياخد لا فيتاس ماكسيمال. اخر كا هو في حالة ما اذا ما لقى حتى واحد من هاد لي كادو فخصو يافيشي ان ميساج ديرور، فغندير ليه جي اوبشن فان بوان شو ميساج دايلوغ وندير ليه 10 هو لو بارون وندير ليه ايرور انكوني، شي ايرور طرات وهنا ندير ليه عاوتاني ايرور، وهنايا ندير واحد اونطري بعدا وهنايا جي اوبشن بان بوان ايرور ميساج. نخدمو البروغرام نشوف واش سا مارش. دونك اجوتي نختار هنا voiture اوكي لا مارك فيات اوكي لو موديل اونو معرفتش واش كتكتب هكاك اوكي immatriculation اف 1 2 3 4 5 6 اوكي لو نومبر دو بورت 4 اوكي ايوا ولا بغينا نبدلو الى درت موديفيي راك تلاحظوا ها هو قال لي دخل لا مارك اللي بغيتي وجاب لي ديك فيات اللي كاينه. الا بغيت نرجع مرسيدس غندير مرسيدس اوكي. واش بغيتي اونو لا 250 اوكي. الماتريكولاسيون هي هذيك نخليها اوكي. لو نومبر دو بورت نخليه اوكي ما بدلوش ليا هنايا. علاش لا ما بدلوش ليا هنا؟ حيت ما غيرناش في الموديل. انا درت اون ايرور خصني تنخرج من الاز هنايا وندير ليست فيكول بوان 7 موديل ونعطيه ليست موديل. لان ديما فيما دير شي شونجمون خصك ديما تربط ما بين الموديل وما بين لا ليست ديالك. وانت بدلتي دابا ما ربطتيش لا ليست مع الموديل ديالها. نعاود نخدم اجوتي فواتور اوكي لا مارك نعاودو ندخلو فيات اوكي. التدخل هذا هو اللي كيمرض اونو اوكي immatriculation F 1 2 3 4 5 6 اوكي لو نومبر دو بورت 4 اوكي. انا غنحاول نكليكي على موديفيي وانا ما نسيليكسيوني تا فيكول. لاحظوا سيليكسيوني ان فيكول ا موديفيي اوكي. انا غنسيليكسيوني الفيكول موديفيي فهو كيخرجوا ليا مرسيدس اوكي 250 اوكي اوكي اوكي. هو تبدل لاحظتوا مرسيدس 250 و لي ماتريكولاسيون بقات و كونتيان 4 بورت بقات. نعاود نسيليكسيونيه موديفي اون اوتر فوا. مرسيدس نخليها هاد المره 250 نخليها. دابا بغيت نبدل هاد لي ماتريكولاسيون راني غلط فيها فغندير ام 789 اوكي. لو نومبر دو بورت اسيدي فيها 20 باب. هاكا نخربق شا ها هي لي ماتريكولاسيون تبدل و 20 باب تبدلات. هكذا نكونو سالينا لو بوطون موديفي. وبالتالي سالينا البروجي ديالنا وكنعتقد غيكون هو هذا اخر فيديو. الا دابا ليا شي تحسينات اخرين راني الله رجعت دابا للبروجي الا بان ليا كاينين دي زيرو ولا شي تحسينات اخرين فغنديرهم ان شاء الله فيديو اخير وغيكون الفيديو السادس والختامي. وكنعاود الاعتذار على التاخر والسلام عليكم ورحمه الله.